في قرية صغيرة محاطة بالغابات والجبال، كان يعيش قط صغير يدعى بوبة. كان بوابه قطاً ملوناً بألوان الريش، يملك فرواً ناعماً جداً وعينين تلمعان كالنجوم. كان بوبة يحب المغامرات. كل صباح كان يستيقظ مبكراً ويتسلل من النافذة ليتجول في أنحاء القرية. كان ينطلق في هرولته اليومية ليكتشف ما هو جديد في العالم من حوله. في أحد الأيام، بينما كان بوابه يتجول بالقرب من الغابة الكبيرة، رأى طائراً صغيراً أزرق اللون، يبدو وكأنه ضائع. تطلع الطائر إلى بوابه واستغرب كيف أن قطاً صغيراً مثله يقترب بلا خوف. قال الطائر: أنا ضائع ولا أستطيع العثور على طريقي إلى البيت. قرر بوابه أن يساعد الطائر. بدأ بوبة والطائر رحلتهما عبر الغابة، حيث كانا يقفزان فوق الجداول الصغيرة ويتسلقان الأشجار لمشاهدة مناظر أعلى. الطائر كان سعيداً جداً بمساعدة بوابة وشكر القط بشدة. بعد مغامرة طويلة وممتعة، وصل بوابه والطائر إلى حافة الغابة حيث ظلت بيوت الطيور في انتظار الطائر الصغير. عندما وصل الطائر إلى منزله، كان الأصدقاء الطيور الآخرين ينتظرونه بلهفة. شكر الطائر بوابه بحرارة وقال له: أنت بطل حقيقي يا بوابة. شعر بوابه بالسعادة والفخر لهذه الكلمات الجميلة. وعندما عاد بوابه إلى بيته في المساء، وجد أنه لم يكن وحيداً، بل كان يحمل معه مغامرة جديدة وتجربة مدهشة تعلم خلالها أهمية الشجاعة والصداقة الحقيقية. منذ ذلك اليوم، بقي بوابه صديقاً للطائر الأزرق، وكل يوم كانا يلتقيان ليتبادلا القصص والمغامرات الجديدة في تلك القرية الساحرة.